يلا بصوا الحجم ده غير اللي موجود في السوق يا جماعه اهو. مش عارفه المفروض ان انا اثبت ده كده. بصوا هو انا اثبته ولا اعمل ايه؟ نسيت. ماليش ايوه تمام تحفه. وفي خزان وفي حاجات بتفصل الترابه وحاجات بتفصل الشعر. وده بقى النقطه برضو بتاع الخيار. يجي لك ده ويجي لك معاه 2 خيار. تمام. والعصايه الماسوره بتاعته كل حاجه فيه حاجه محترمه جميله. طبعا كل اللي احنا بنتكلم عليه ده عليه ايه؟ عليه تخفيضات. ضمان. تمام عليه ضمان. بصوا وده طقم الفرشه والجرف. اوكي كمان يعني هو موفر لك كل حاجه. معاكي كمان اللي هي فرشه نوعه مفيش احلى منها. وده خزان عشان لو تحط صابون او معطر او مطهر. وبصوا بقى بصوا لي بقى ابعدي كده. بصوا يا جماعه عمركم ما هتلاقوا مساحه بالطول ده. واخدين بالكم من الطول؟ عمرك ما هتلاقي مساحه بالطول ده ولا حتى اللي بنجيبها من عند بتاع المنظفات. والجردل ده برضه السيليكون ده تمام كده.